الواحد لما مننا يجيله آفة او مرض من امراض العيون يروح لدكتور ايه؟ عيون. في السمع يروح لدكتور ايه؟ هذه الحواس لها امراض اخرى، لها امراض ايه؟ اخرى، ولها اطباء، ولها ايه؟ اطباء. الشيوخ ثلاثة. الشيوخ ايه؟ شيخ تعليم، وهذا الشيخ يهتم بالجوارح ويهتم بمعاصي الجوارح، ويهتم يقول لك عينيك خلي بالك ما تبصش للحرام، ودانك ما تسمعش بيها كذب ونميمة وغيبة ومش عارف ايه، ورجليك ما تمشيش بيها. لما تروح تلاقي واحد بيكلمك كده تعرف ان هو شيخ ايه؟ تعالي. شيخ ايه؟ هذا الشيخ ملوش دعوه بالقلب، ملوش دعوه بالايه؟ بالقلب خالص. لما تروح بقى للشيخ اللي بعديه ده اسمه شيخ تربية. شيخ ايه بقى؟ تربية. شيخ التربية ده هيكلمك ملوش دعوه بالجوارح. شيخ التربية ملوش دعوه بالايه؟ هيكلمك عن القلب. هيقول لك لا تتأرجح ولا تترنح بين الصفات المتضادة في القلب. ما هو القلب ده مليان صفات ايه؟ متضادة. حب وكره وحسد وغل وسوء ظن، كل ده ضد الحب. شرك واخلاص، مش كده؟ رضا عن الله وجزع، صبر وتسليم. حاجات بقى القلب ده مليان امراض، مليان ايه؟ امراض. فلازم له دكتور شاطر. الدكتور الشاطر ده اللي هو الدكتور بتاع التزكية، اسمه شيخ التزكية. شيخ ايه؟ التزكية. فلما تروح لواحد تلاقيه بيتكلم لك عن قلبك ولازم تطهر قلبك وتعمل ايه، يبقى ده اسمه شيخ ايه؟ تزكية. شيخ الترقية ما يكلمكش عن الحاجات دي خالص. شيخ الترقية ده يكلمك عن حاجات تانية خالص، وهو عمال بينقذك من التأرجحات ديت من غير ما يكلمك، من غير ايه؟ ما يكلمك. بيخليك ثابت وممكن بين هذه الايه؟ المتضادات في مرتبة الأحدية والوترية، بدون ما يقول لك حاجة عن المواضيع. يعني من غير ما يقول لك انت خلي بالك انت كذا وانت ما تعملش كذا واعمل كذا. لا، اللي تلاقيه بيقول لك اعمل وما تعملش يبقى ده شيخ تزكية. اللي تلاقيه بيقول لك بيكلمك في حاجات تانية خالص، بس هو بتلاقي نفسك انت لوحدك كده بتلقط حاجات وبتزكي نفسك من غير ما تحس، يبقى ده اسمه شيخ الايه؟ الترقية. والذي بعث في الأمين رسولا ايه؟ يتلو عليهم ايه؟ دي الترقية. يعني تلاقي حضرة النبي كده قاعد بيقول لهم يلا بسم الله الرحمن الرحيم، قل هو الله احد الله الصمد لم يلد، وهو بيرقيهم وبينشر بياخدهم الى مرتبة الاحدية. قل هو الله احد من غير ما يقول لهم حاجة، من غير ما يقول لهم خلوا بالكم من قلبكم ولا كده. اهو يتلو عليهم آياتي، دي الترقية. ويزكيهم، دي التزكية. ويعلمهم الكتاب والايه؟ والحكمة، يبقى دي الايه؟ التعليم. يبقى الجوارح ليها شيخ، والقلب له ايه؟ والترقية ليها ايه؟ شيخ ايه؟ اخر. شيخ الترقية لا يتركك تتأرجح ما بين هذه الايه؟ المتضادات، ولكنه يمكنك ويثبتك، حيث لا إقبال ولا إدبار، ولا جنة ولا نار، ولا حسنات ولا دنيا ولا آخرة. انت دلوقتي في مرتبة أسمى. لو ما كنتش في المرتبة ديت يبقى انت لسه محتاج تزكية ومحتاج تعليم. انت لسه محتاج تعليم ومحتاج ايه؟ تزكية. انما بقى انت كده، ولذلك انت هتجد ناس مثلا يروحوا لشيخ من شيوخ الترقية وهم لسه لم يبلغوا، فما بيفهموش هو ايه الكلام ده، بيعملوا كده ليه. هم تلاقيهم قاعدين بيغنوا مثلا،
هما بيغنوا ليه ايه انت لسه محتاج ايه؟ لسه محتاج تربية، ولسه محتاج تزكية، حاجات كتير، انت محتاج حاجات كتير. انما شيخ الترقية بيربي بأي حاجة، بيربي بأي حاجة. شيخ الترقية بيرقي بأي حاجة، بأي كلمة، مش مهم بيرقي بإيه، لا، مداخله دقيقة انت ما تفهمهاش، تلاقيه كده ايه بيدخل لك في مداخل ايه دقيقة من غير ما انت ايه تحس.